السلام عليكم التلاميذ الثانيه بكالوريا علوم. بالنسبه لهاد السلسله ان شاء الله غتكون فيها ريفيزيون ديال الاساسيات ديال الرياضيات، سواء كنتي باك حر يعني ما ربطتيش هذاك الشيء ديال، يعني مشاو لك الاساسيات ديال الرياضيات في هذه السلسله لك، ولا كنتي كتقرا في الباك انك ما كنتش مكونسونطري مع الماتش وما كنتيش زعما مركز بزاف في هذه الفيديوهات لك ان شاء الله. وبالنسبه للناس زعما اللي بغى يحاول يدير واحد التذكير واحد الغرض في هذه السلسله لكم. بالنسبه للناس اللي باغي يوصلوا الفيديوهات ديالنا يحاول يورك على زر ابوني ويفعل هذاك الجرس اللي كيتحشاني باش انه فيما نلوح شي فيديو يقدر يوصل. بالنسبه لهاد السلسله ان شاء الله غنعطي الجهد ديالي وغنحاول نحط لكم ليسونسيال. بالنسبه لاول درس اللي عندنا في هذه السلسله الريفيزيون 1، لي زوبيراسيون سور لي نومبر. غنشوفوا لي زوبيراسيون سور لي نومبر. بروميير بارتي اون لاديسيون اي سوستراكسيون. بالنسبه للعمليات اول حاجه شنو خاصك تكون كتعرف دير الجمع والطرح. انت تلميذ ديال البكالوريا اللي ما كنتيش كتعرف دير الجمع والطرح تجمع واحد الحاجه تنقص راه المهم. بالنسبه للدروس راه مهمين. دابا راه انت كتشوف هادشي البسيط، يعني ناقص 10 ناقص 3 ويلي واش هذا كيتمركن بينا. لا، الدروس راه هما الاساس. يعني الا فهمتي غير هادي زعما كاين راه واحد شويه تولي تلقاها بحال الموت. غتلقى في الباك هي ناقص 10 اكس مع ناقص 3 مع ناقص 3 اكس. لو ما عرفتيش تجمع هادي زعما كنتحسبها راك يعني امي في الرياضيات. نبداو البارتيه ديالنا هذا غير بين قوسين الدراري الدريات الشباب. نبداو البارتيه الاولى ديالنا. قال لك هنا عندنا جوج حالات بالنسبه لاديسيون سوستراكسيون. عندنا جوج حالات قال لك بوغ اديسيوني دو نومبر دو ميم سين، يعني باش نجمعوا واحد جوج اعداد عندهم نفس الاشاره. اول حاجه شنو كنديروا؟ اون لو سين كومان، يعني كنحتفظوا بهذاك السين كومان يعني المشترك. باش نجيب واحد الاعداد عندهم نفس الاشاره كنحتفظوا بالاشاره الكوما يعني المشتركه بيناتهم. من بعد شنو كنديروا لاديسيون الجمع ديال لي بارتي. في ليكزومبل اللي عندنا هنا عندنا ناقص 10 مع ناقص 3. كيف ما كتلاحظوا ناقص 10 عندها الاشاره موال، وهنا 3 عندها الاشاره موال. كنحتفظوا بهذه الاشاره وكنديروا الجمع ديالها. هذه باينه ياك. نمشيو ليكزومبل الثاني. عندنا 15 زائد 5. 15 زائد 5 كيف ما كتلاحظوا عندهم نفس الاشاره، 15 موجب و5 حتى هي موجب. الا در غنحتفظوا بالاشاره اللي هي موجب وكنكتبوا الجمع ديالها اللي هي 20. بالنسبه ل 20 ما كنبقاوش ديما حنا كنديروا بليس. راه في الرياضيات عدد موجب راه معروف كتكتبوا بلا ديك الاشاره بحال كتبتي 20 راه عدد موجب راه باين. نمشيو للحاله الثانيه. كادو كتقول لك باش نجمعوا بوغ اديسيوني دو نومبر دو سين كونترير، يعني باش نجمعوا واحد جوج اعداد عندهم سين مختلفين. قال لك اون اكري لو سين، ركز مزيان. قال لك كنكتبوا الاشاره ديال العدد الكبير لا دي نومبر كي لا بلي غرون اي اون اكري لا ديفيرونس. من بعد كنحسبوا الديفيرونس. نشوفوا ليكزومبل اللي عندنا هنا كما كتلاحظوا. عندنا 100. 100 راه موجبه باينه. عندنا ناقص 1500 كيف ما كتلاحظوا. هاد 1500 راه صفر قدامو هاد الناقص. كيف ما كتلاحظوا هاد 1500 كبر من 100، يعني نكتبوا الاشاره شنو هي. هاي الاشاره ديال العدد الكبير هي 1500. من بعد كنديروا الديفيرونس كنحسبوا الفرق ديالنا اللي هي 1500 نقصوا من هذيك 100 اللي غتعطينا 1400. نشوفوا ليكزومبل الثاني. عندنا ناقص 3 زائد 9. كيف ما كتلاحظوا ناقص 3 عدد سالب، 9 عدد موجب. ناقص 3 الاشاره ديال يعني ناقص 3 صغر من 9. هاي شنو عندنا هنا؟ عندنا 3 صغر من 9 ياك، يعني الاشاره اللي غناخذ من ديك 9 اللي غتعطينا عشان ناخذ 9 كبيره موجبه غنحطوا الاشاره ديالها وكنحسبوا الفرق بيناتهم. يعني 9 ناقص 3 هي 6. صافي الا فهمتي غير هاد جوج حالات غتقدر تبدا تافونسي في الرياضيات وتبدا تفهم شي حوايج. يعني غير بشويه بشويه حتى غادي كيطلع النيفو ديالك. الا درتي فيها زعما كاين راه كاين هادشي بانار زعما كيتسار. هذا الشيء اللي كيقولوا بنادم في البار. يعني يقدر يغلط غير في الحساب في لا ليميت في التعويض، يغلط في الحساب ولا شي حاجه بحال هكا. يغلط غير في لا ليميت مشى ليه عاوتاني فهمتي كيمشي لك ليكزام. حيت الاسئله ديال الماتش كاملين متابعين. يعني ليكزام كتلقى الداله كتلقى سؤال شابه سؤال. لي سويش كمثال كتلقى سؤال شابه سؤال. غلطتي في هذه غتمشي في هذه. مانطونو اصدقاء غنشوفوا
لا دوزيام بارتي اللي كتجمع لنا فيها لا ملتيبليكاسيون اي ديفيزيون. بوغ لا ملتيبليكاسيون قال لك بوغ ملتيبلي دو نومبر باش نديرو الضرب ديال واحد جوج اعداد يكون نيفيكسيو لو برودوي نديرو الضرب نديرو الضرب اي اون ديتيرمين لو سين كنحددو الاشاره ديال هذاك البرودوي افيك لا ريغل دو سين بواحد القاعده ريغل دو سين اللي معروف باش نقولوا ان هذاك البرودوي هذاك الخارج زعما هذاك البرودوي اللي غيخرج لينا بوزيتيف كون لي دون نون كون لي دون نون سون دو ميم سين خاص يكون عندنا الاعداد عندهم ميم سين يعني نفس الاشاره بحال ميشيل ناخذ ميشيل ميشيل ديال هذا البوزيتيف ناخذ بحال ناقص ناقص 3 لا هو صح ناقص 3 نضربوها في ناقص 4 هذا الدراري عندهم نفس الاشاره يعني ميم سين ناقص في ناقص كتعطينا زائد و3 في 4 تعطينا 12 يعني غتعطينا عدد موجب. نشوفوا ليكزومبل الثاني يعني غنحيدوا الاشاره يعني جوج 6 حتى هي كتعطينا 12 يعني غيعطينا عدد موجب هنا 12 الدراري. بالنسبه ليكزومبل هنا كيف ما كتشوف عندنا 12 بالنسبه للحاله الثانيه شنو كتقول الا كان الا باش يخرج لنا داك البرودوي النيجاتيف قال لك كون لي دو نومبر دو سين كونترير يعني نيجاتيف خاص يكون يعني الا كانوا عندنا لي سين كونترير يعني داك البرودوي غيخرج لنا النيجاتيف. شوفوا ليكزومبل اللي درت لكم هنا عندنا 12 في ناقص 5 ياك هنا عندنا لي سين مختلفين 12 بوزيتيف وناقص 5 نيجاتيف يعني غتعطينا موان ونديرو البرودوي ديالنا عادي اللي هي 12 في 5 تعطينا 60. شوفوا ليكزومبل الثاني اش كيقول لي هنا عندهم ميم سين موان يعني غيكون بوزيتيف ونحسبوا البرودوي ديالو. بالنسبه للقاعده العاميه تقال عليها عندنا ناقص في الضرب ناقص في الناقص كتعطينا زائد الزائد في الزائد موجب في الموجب كيعطينا الموجب عندنا عاوتاني موجب في الموجب كيعطينا الموجب وعندنا عاوتاني الزائد ولا ما تقواش بشي بان عاوتاني الزائد في الناقص كيعطينا الناقص وعندنا عاوتاني الناقص في الزائد كيعطينا الناقص. بالنسبه لهاد الحالات راه الا فهمتي القاعده كما قلت لك عندك مين سين في الضرب راه بوزيتيف سين مختلفين راه نيجاتيف صافي شنو ندابو تقول هاد الحاله الثانيه كتقول لك بوغ ديفيزي دو نون باش نحسبوا الديفيزيون ديال واحد جوج اعداد ونيفيكسي لو كوسيون يعني نديرو قسمه اي اون ديتيرمين لو سين دو دي كوسيون وكنحددوا السين ديال هذاك الكوسيون يعني واش بوزيتيف يعني هذاك الخارج واش بوزيتيف ولا نيجاتيف راه نفس الغين ديال البرودوي يعني كيقول لك الا كانوا بوزيتيف يعني هذاك الخارج غيكون بوزيتيف الا كان عندهم نفس الاشاره هذاك الخارج الا كان غيخرج لنا النيجاتيف الا كان سين كونتري يعني عندهم اشارتين مختلفين. شوفوا ليكزامبل اللي كاين هنا عندنا 12 قسموها على ناقص 4 كتعطينا هي ناقص 3 كيف ما كتلاحظوا قسمه راه الحساب راه باين غتحسبوا سوا بالكالكيل سوا وتا في الكالكيل كتعطي هاد الاعداد راه كتحسبهم هنا عندنا كتحسبهم بالاشاره ديالها هنا كيف ما كتلاحظوا 12 نقسموها على ناقص 4 هنا عندنا لي سين مختلفين كنحطوا ناقص وهنا 12 قسمناها على 4 كتعطينا 3. بالنسبه للحاله الثانيه كيف ما كنلاحظوا عندهم ميم سين اللي هي 81 نقسموها على 9 كتعطينا 9 والخارج غيكون موجب. مانتونو اون باس واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون. بالنسبه لهاد ليكزيرسيس غادي نشوفوا فيه يعني كيفاش نتعاملوا مع واحد العمليه يعني شكون اللي عنده البريوريتي يعني شكون اللي عنده الاسبقيه. بالنسبه للبريوريتي الا كان عندنا الجمع كان عندنا الجمع ياك وعندنا الضرب عندنا هنا شحال سوستراكسيون اللي هو الطرح شنو كنسبقوا الضرب غادي يعقلوا عليها يعني يعني اللي كان عندنا الجمع ولا كان عندنا الا كان عندنا الطرح والجمع والضرب كنسبقوا الضرب ديما. نعطيكم مثال اكزومبل هل عندنا باغ اكزومبل عندنا 3 ناقص 4 في جوج دابا هنا في الحساب ديالنا في هاد نسمى واحد هذا اكزومبل ابري الحساب ديالي هنا غنسبق الضرب نحسبو الاول هو 3 ناقص 4 في جوج هي 8 وكنقصوا منها هنا غنطبقوا ديك القاعده الاولى ديال الحساب اللي قلت لك يعني باش تعرفوا ان الدرس يعني شي كيربط شي كيف ما كتلاحظوا هنا في الحساب ديال هادي شنو عندنا لسان مختلفين ياك شنو غنديروا هنا غنحتفظوا بلاصين
بلاصين ديال العدد الكبير اللي هو 8 نحطوها هي الاولى وكنديروا الطرح ديالنا تعطينا 5. المهم هادي باين. بالنسبه للجمع لا ميم شوز، نصبروا ونشوفوا بالنسبه للديفيزيون حتى هي كتكون. الا كانت هنا الديفيزيون في هذا ليكزومبل، كانت هنا الديفيزيون، غنسبقوا الديفيزيون على حساب الاول. نشوفوا الحاله الثانيه ديال البريوريتي. الا كان عندنا الضرب ياك مع القسمه، الضرب مع القسمه، يعني هنا شكون اللي غنسبقوا، شكون اللي عنده البريوريتي. نشوفوا ليكزومبل. بالنسبه لك كان عندنا الضرب والقسمه، كنمشيو في هذا السونس ديال لاس، يعني كيبدا الحساب من لاس، ما كنسبقوا حتى شي واحد فيهم. يعني اللي كان في لاس هو اللي غنحسبوا الاول عاد، غادي نتبعوا الحساب. ناخذوا ليكزومبل. نسميها هنا واحد كاما، نسميها واحد جي. الجي اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا واحد 3 في 4 قسموها على 2. دابا هنا الدراري الا شفتوا في هذا الحساب، يعني هنا شكون اللي غنسبق؟ نديرو هنا الضرب نضربوها في 5. يعني الدراري هنا شنو غنسبقوا؟ واش غنسبقوا الضرب، يعني واش غنسبقوا الضرب ديال هادو ياك هذاك الشيء اللي غيخرج لنا نقسموه، ولا شنو غنديروا؟ ولا غنسبقوا عاوتاني هاد 4، نسبقوا القسمين الاولى 4 نقسموها على 2، من بعد نديروا الضرب ديالنا. هنا في هذه الحاله الدراري كنتبعوا هاد لاصونس، السونس ديال لازر، يعني كنمشيو من، يعني غنمشيو من هنا نحسبوا 2 بجوج، يعني 3 في 4 شنو تعطينا؟ تعطينا 12 قسمه 2 في 5 ياك. اش كتساوي؟ تساوينا عاوتاني 12 كنقسموها، كنكملوا في هاد السونس، يعني 12 نقسموها على 2 تعطينا هي 6، نضربوها في 5 اللي غتعطينا هي 3. المهم نتمنى المثال يكون واضح. المثال راه بياج، يعني الا فهمتي راك مزيان النيفو ديالك مزيان. هذا راه بياج، يعني راه كاين اللي غيجي غيقول لك غنشد 3 نضربها في 4 نقسمها، لا غيدير لها بحال اتونسيون. هادشي كاين اللي غيدير لها بحال هكا، غيجي غيدير لك 3 في 4 هي 12، غيقسمها على هاد جوج، غيضرب جوج في 5 هي 10. هادي راه ما كاين. بالنسبه للضرب والقسمه راه ما كاينش كاع فيها البريوريتي، ما كيفاش الاسباقيه، يعني كتمشي في السونس ديال اليسار، يعني اللي جا في اليسار في الاول هو اللي كتحسب. بريوريتي تكون مع الجمع والطرح. نشوفوا واحد النوع اخر ديال البريوريتي، يعني ديال الاسبقيه. نشوف واحد ليكزومبل غنسميه دي. عندنا 3 في قوس 5 زائد 2. هذا ليكزومبل. هنا الدراري شنو غنسبقوا؟ واش غنسبقوا الضرب، يعني غنشدوا هذه غنضربوها في 5 ياك، عاد غنزيدوا عليها الجمع. هنا بعدا كاين واحد هذيك تسمى النصر ياك، يعني هنا غتمشي. ولكن شنو كنسبقوا هنا؟ ملي كيكون عندنا الضرب واقواس كنسبقوا ما بداخل الاقواس في الحساب هو الاول، عاد كنشوفوا المخارج الاقواس، يعني غتولي عندنا هي 3 مضروبه، نحسبوا هذه 5 زائد 2 هي 10، 5 زائد 2 هي 7. صافي وكنديروا الضرب ديالنا اللي هي 61. نتمنى يكون هذا ليكزامبل تا هو واضح. شوفوا الحاله الثانيه. هذه الحاله عندك 3 الحالات. الحاله الاولى كيكون بشويه كاملين، يعني البريوريتي كتعطى ديما، كتعطى اما الضرب اما القسمه الا كان الجمع والطرح. الحاله الثانيه الا كانوا بجوج، يعني كان الضرب والقسمه، لما غنعطي البريوريتي كتبدا من اليسار الثالث. الحاله الثالثه الا كانوا عندنا اقواس ولا معقوفين وكان عندنا الضرب ولا القسمه، كتقول زعما غنطبق الضرب ولا القسمه، ولكن انت كتطبق العمليات اللي كاينين داخل الاقواس. راك تحسب هذيك الفالور اللي تخرج لك، عاد كتمشي تحسب خارج الاقواس. فهمت ولا لا؟ المهم بالنسبه للتمرين نخليكم تخدموا وتشوفوا من راسكم، وكنتمنى الناس اللي عندهم مشكل في الرياضيات يعطوني المشاكل اللي عندهم، وحاول ان كل حاله هنا بالنسبه عطيني شحال غتخرج لك، بي شحال غتخرج لك، سي شحال غتخرج لك، ودي او تما شحال غيخرجوا، باش نشوف الناس واش فهموا ولا لا. بالنسبه للناس اللي عندهم مشاكل في الرياضيات، هذه القناه ديالكم، يعني سولوني صيفطوا لي تمارين نخرجهم لكم، ما عنديش مشكل. الشباب حاولوا انكم تتابعونا في هذه القناه ان شاء الله، وغادي يكونوا فيديوهات مزيانين، واحد المحتوى زوين يعني مفيد. الرياضيات راه واحد اللوجيك، يعني اللي كتبني الفكره ديالك غتبنيها بواحد اللوجيك، يعني كيفاش خاصك تخرج، يعني واحد اكس خاصك تعرف الدومين ديال التعريف ديالها، نزيدو سويت. المهم هادشي غندوي معاه، يعني غنكتشفوا في الفيديوهات اللاحقه. بالنسبه للبارتي الاولى هي هذه البارتي، ان شاء الله الفيديو الجاي
غادي يكون هو على الفاكتوريزاسيون والديفلوبمون. المهم حاول انك تخلي واحد اللايك وتفعل هذاك الجرس باش يوصلك الجديد ديالنا، وشكرا لكم.